الحباب ديالي، السلام عليكم. اش اخباركم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ نتمنى والله تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشاهدوا فيا انا وهاد الروينه. شوف شفتوها، قبلوا عليا ومرحبا بالمتتبعين ديالي. عرفتوا شنو؟ راني من نهار الجمعة ما قربتش لهاد الخيمة، ما مسيتهاش. دابا عاد جاية لها، تبارك الله ما شاء الله. قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله على الروينه. شوف، المهم غادي نسلم على الحباب ديالي هما الاولين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا بخير وعلى خير. العزاز ديالي كاع، خوتي المغاربة من طنجه للقويره وكاع الجالية المغربية والجاليه المغربيه، الله يجعل سيدي ربي تسهل عليكم. الا ما تفرجوا لي في الفيديوهات شجعوني تا انا، عاونوني باللايكات. الله يجعل ربي ينور طريقكم ويخلي لكم وليداتكم ويعطيكم كل ما كتمنوا في حياتكم وحياه وليداتكم يا رب. غير تفرجوا لي في الفيديوهات، واخا تكونوا ما مسالينش العزاز، واخا تكونوا كتشقاو، واخا ما تكونوش كاع حاملين تشوفوا فيا، غير تفرجوا في الفيديوهات. حطوا التليفون كفو على فمو، كفو على فمو، تابعوني. الله يجعل سيدي ربي يتابعكم الخير. وتفرجوا في الفيديو من الاول حتى الاخر وخلوا الاشارات تاعهم يسالي. والعزاز الغالي راه كنقول لكم اخوتي العزاز، والله العظيم انا راه من بعد الله سبحانه وتعالى الفضل راه كيرجع لكم نتوما، والله يخليكم ليا يا ربي الحبيب. وكاع الناس اللي متبعيني، بنياتي وليداتي خوتي المغاربة من طنجه للقويره، الجزائر، الجالية المغربية، صحاباتي، صاحبتي اللي في فرنسا، تاتي الحبيبة ديالي راه كتبارطاجي ليا تانتي، الله يجعل ربي يسهل عليك. وكل من تعاون معايا بال like ودار ليا commentaire يكون زوين، الله يجعل سيدي ربي يسهل عليك. وتا الناس اللي كيعايروني تانتوما الله يهديكم عليا يا ربي الحبيب، وتحبوني تانتوما وتبغوني وتعاونوا عندي تانتوما العزاز، الله يخليكم ليا. وما تمشيو فين اخوتي، تابعوني، الله يجعل ربي يتابعكم الخير. تنسى لي هاد الروينه. شوفوا هاد الكوزينة كيفاش ديروا، شوفوا كيفاش غتولي من بعد. حتى الله الا الروينه، حق سيدي ربي تا الروينه. جيبوا لي كتوني يا البابي. جيبوا لي شطيطي. غنصاوب هاد الخوامي. شوفوا التزيزيره ديالي مسكينه، كنت ندير الماسكات. كنت ندير الماسكات العزاز الغالي نبلطهم على وجهي، ايوا كيطيحوا ليا. خنقت، معليش واخا مخنوقه معليش. بسم الله. نخوي هاد الماء. عرفت راني مريضه والنفس ما مهنيانيش العزاز، وحق الله راني شنو اللي عالم بي، واقفة بزاف وليدات. ولكن اللي ضرني قلبي من هادشي، جبت المواعن من اسفي تا هما وفيهم الغبرة، جبت المواعن هذا باش نديباري. المواعن غنغسلهم في الارض. ها شوف الفاياج ديال المواعن. غندير دابا انا خرجت على ماكينتي يا احبابي. سخرت وقيلا خرجت على ماكينتي. امي شي حاجة اللي ما خداماش. هي اللي غادي نرجي، هي اللي غادي نحط الفوق. مقادة مقادة، لا نبيدي لكم من فوق تشوفوا واش مقادة. شوفوا مقادة مقادة. ندوب بوحدي مقادة مقادة. سكتو. ها شوفوا، قولوا هي هذه. خاصني مسمار، خاصني جوج مسامر. خاصني جوج مسامر الحباب الغاليين على قلبي باش ندير هادو. راه عندي فيهم لاستيك، شفتو؟ واحدة غتجي هنا واخا ما غيلحقوش. هوك كلشي غيجي ان شاء الله. صبروا. هكا شتي، انا صير معين غادي نجيب ليها، غنجيب لهم لاستيك. هاي غنجيب لهم لاستيك العزيز، وغادي نلاقيهم وغادي نصاوبهم ان شاء الله. هبقاو ما تمشيو فين حتى غتشوفوا الكوزينة رجعت جديدة. هذه العزاز الخاميه، هذه ديال الباب، ها هي شتيوها، هذه ديال الباب ديال الكوزينة. ايوا شفتوا. المهم خاصني مسامر. دابا خاصني نفرط الماعن هما الاولين ياك. المهم شوفوا هذيك كي جات، هذيك راه جات زوينة شتيوها. خاصني ندير عليها، خاصني هذه راه هي خاصها مسامره، واش فهمتوني؟ حتى هي خاصها مسامره العزاز على قلبي. غير شتوها. bye bye يا mon amour. هذه حتى هي خاصها العزاز غادي خاصها لاستيك. كاين معليش راه نحط فوق منها المواعنات، زعما باقا ما جبتش مواعني من ناسي، باقا عندي المواعن في ياسو، باقا ما جبتهمش. من غنجيبهم ان شاء الله هذيك الساعة نقدر ندق لا شي مسمار، ندقو هكا يهود هك يهود هك، ما حيت لا جيت نديرو لهنا في قنت وهنا في قنت ما غيجيش، حيت هي اصلا كبيرة. كنت مفصلة على واحد الكوزينة اخرى، واحد الكوزينة كنت كاريه فيها، كنت فاصلة عليها، كانت هي اصلا قد كنت شاده الكبار وكلشي. دابا الكوزينة واخا تبارك الله حتى هي راه كبيرة، المهم ماشي قد هذيك اللي كنت فيها. فهمتوني الكويدات؟ ياك سمعتوني؟ ودا راني الرجل لا تسولوا على واحد الرجل اش دايرة فيا. واش غندير دابا؟ غنبرك نغسل المواعن في الارض. ماشي كندوي بوحدي، كندوي معاكم. هاك تمشيو غالطين شي هادو هما جبتهم كلهم عامرين الغبرة. غيتغسلو كلشي، غيتغسل هادشي. هذه باقي فيها اتاي ولكن غنحيدو حيت راه 3 شهور هو هنا. كلشي غيتغسل هادشي وغادي نشاركو معكم ان شاء الله، فهمتوني؟ غير ما تمشيو فين، ومرحبا بكم معايا. قبلوا عليا هذه ما غاديش نغسلها، هذه خاصها واحد المسحة. شوف كي ولات بالتراب، 3 شهور ما مشيت لها فيها الحباب ديالي. وراه كاين واحد الصهد تبارك الله ما شاء الله تبارك الرحمن، لا تسولوا لا تسالوا. وهاد الخوامي غنمشي نجيب ليهم لاستيك، وغنجيب مسمار من عند دروكري جوج مسامر وغادي ندقهم، غندقهم الا ما بغاوش يدقوا غندقهم في الواضري، ياك سمعتوني؟ ايوا ما تمشيو فين احبابي، ما عرفت منين نبدا الكوزي، عرفت منين نبدا. عاود يا لاله رقيه، بداي منين تبداي؟ غادي ديري غير كيس هكا في البانيو من جديد، بحال نتوما ما عارفينش دابا وانا كنوريكم كيفاش. كيبان الشعر. دابا مزيان، دابا مزيان الكويدات. كيبان لي الفيديو غير طوال، ياك سمعتوني؟ وغتملوا مني، ما تملوش مني، بغيت لكم الرزق الكويدات ديالي. عايشكم انا متفرج ليا في الفيديوهات حتى يسالوا، الله يجعل ربي هو يسهل عليكم. اما تدوزونيش وما تدوزونيش يا حبابي المغاربة، تعاونوا معايا. واش جيت الناس في باقيين جمعوني طويجيني. شوف كلشي غيتوصل دابا ان شاء الله، وغادي يرجع ماضي الحمد لله رجع. المهم العزاز الغالي، الفيديو طويل، غندير لكم فيديو اخر ان شاء الله. صافي. صافي غادي نبدا نحكو. بسم الله. نترككم العواشق مرة ما شي. كيسان وهي قالت لي الا قال لكم شي واحد راه ورده اليوم نايضه بزز، راني نايضه بزز. صافي الا قلت لكم نايضه بزز، نايضه بزز، باش ما تلاقوش ليا حبابي. والله الا قلت لكم واحد الكلمة ما تغش بيا، عرفتوا شنو؟ النعاس كنكون باغا النعاس، ملي كنتفكر الكوزينة كيبورش عليا لحمي. ومن نهار الجمعة ما قربت ليا وجبت هاد المواعين تا هما معايا مناسي تا هما عاملين غبرة وما غسلتهمش. كويلات يا شحيمات يا فريزات. فيديو الجزء الثاني ان شاء الله.